اهلا بالجميع، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا طريقه فصاله وخياطه ان موديل ديال ان روب اللي كيجيب ان ميلونج ديال جوج انواع من القماش. الاول عندي غي بلون اي بيج والثاني عندي ابيض. دونك شوفوا معايا المراحل. دونك في الثوب الاول غادي نحتاج فيه 1 متر مترو، ويكون العرض ديالو مترو ونصف او اكثر. انا مترو ونص هي اللي خديت وكافي في المقاس ديالي، انا كندير طاي ام. دونك هنايا طويت الثوب على جوج وعاود طويته على 4. هنا عندي الطول مترو، هنا العرض هو اللي طويته اللي فيه مترو 50، اللي طويته على 4 كيعطيني 37 ونصف. دونك هاد الجهه هذه المغلقه هي اللي غنخدم عليها، غنستخرج منها القطعه ديال الامام وديال الخلف اللي غتكون بيان سور تكون مسدوده. دونك هنا غنبدا نحط في القياسات. اول حاجه غناخد هي مقاس ديال الكتف اللي كناخدو الكتف، مقاس ديال الكتف ديالنا كنقسموه على جوج. القياس اللي كيعطينا كنقسموه على جوج. انا عندي هنا 20 سنتيم، بيان سور داخله فيه سنتيم ديال الخياطه. انا هاد العبارات اللي غنحط كلهم زايده فيهم سنتيم ديال الخياطه. حطيت هنايا 8 سنتيم ديال العنق. هنا غنربط من الاعلى بجوج سنتيم، ومن النقطه ديال الكتف غنهبط ب3 سنتيم، وغربط ما بين النقطه ديال العنق والنقطه ديال الكتف بخط مائل. ومن النقطة ديال العنق النقطة ديال 2 سنتيم غنرسم دورة العنق ديال الظهر. من النقطة ديال 3 سنتيم هنا غنحط التركيز. البلوبار كيكون المقاس ديال الكتف نفسه المقاس ديال التركيز. دونك هنا انا غناخد 20 سنتيم اللي عندي في التركيز اللي عندي في الكتف اللي غنحطها هنا في التركيز. دونك هنا غنتاكد واش بقى لي 20 سنتيم اللي حطيت في الاعلى، وهذا المقاس ديال التركيز غنقسمه على النصف يعطيني 10 سنتيم. من هاد النقطه ديال 10 سنتيم غندخل بسنتيم، كانت عندي 20 غتبقى ليا 19. وهنا غنحط المقاس ديال الصدر، هو من المنتصف ديال الصدر الى اسفل الابط كيعطينا المقاس ديال الصدر بلس سنتيم ديال الخياطه. انا هنا عندي 27 سنتيم. دونك هنا ما بين النقطة ديال الكتف والنقطة ديال 19 سنتيم والنقطة ديال الصدر غادي نربط ما بين هاد النقاط ونرسم حردة الإبط. دونك من هاد النقطه هذه غناخذ المقاس اللي عندي من الصدر الى الخصر، لان في هذا الموديل ما نحتاجش ما نحتاجش هذا المقاس ديال الحزام، غنمشي ديريكتومون نحط المقاس ديال الخصر. دونك انا عندي كنهبط ب40 سنتيم، وفي المقاس ديال الخصر عندي 32 سنتيم اللي درت. دونك نتوما غادي تاخذوا المقاس ديالكم. وهنا في اسفل ديال القطعه غناخد 37 سنتيم اللي عندي في الثوب كامله. هنا غنبدا نربط ما بين نقطه الصدر ونقطه الخصر
ونقطة أسفل القطعة أو الجليد، ومن بعد مباشرة غنبدا نقطع في الثوب. من بعد غادي نفصل القطعه ديال الخلف على القطعه ديال الامام. غادي ناخذ القطعه ديال الامام غادي نقادها باش ندير عليها التعديلات ديال العنق وديال التركيز. هنا غناخذ المنتصف ديال التركيز اللي هو 10 سنتيم. من هاد النقطه ديال 10 سنتيم غادي ندخل ب 2 سنتيم وغادي نعاود نرسم حردة الابط. وهنا غادي نهبط في العنق ب9 سنتيم ورسم دورات العنق ديال الامام، ومن بعد غادي نقطع الثوب. دونك هنايا خديت الثوب الثاني غادي نستخرج منه القطعه اللي كتجي في الاسفل اللي فيها الكشكشه. هاد القطعه غتجي تكمله ديال الطول الكلي. انا الطول الكلي عندي فيه 140 ديجا خديت متر في الثوب الاول، دونك بقات ليا 40 سنتيم باش نكمل الطول ديالي 140. دونك هاد القطعه هادي غناخد فيها طول 40 سنتيم وفي العرض ديالها غتاخدو 50 سنتيم باش كتجيكم هذيك الكشكشه. وهاد القطعه غتكون على جوج الخطرات، يعني القطعه ديال 40 على 50 غتكون فوا 2. هنا غادي نستخرج قطعه ديال الاكمام اللي الطول ديالها هو طول الكم. انا عندي في طول الكم 60 سنتيم والعرض ديالها هو التركيز فوا 4. انا عندي التركيز هو 20 سنتيم، الا ضربته في 4 يعطيني 80 سنتيم. دونك القطعه اللي خديت المقاس ديالها 60 على 40 عفوا 80 60 على 80. هنا طويت الثوب على 4، العرض 20 سنتيم التركيز ديالي اللي درت، والطول هنا فوت على 60 سنتيم. دونك نرجع ناخد غير 60 سنتيم الطول اللي عندي وغادي نرسم واحد الخط. هنا من الاعلى من الجهه اللي مغلقه الجهه عفوا اللي مفتوحه غادي نهبط ب 13 سنتيم. هنا نتاكد ان كاين التركيز ديالي 20 سنتيم وغربط ما بين النقطه 13 سنتيم والنقطه ديال الاعلى غنقسمها على 4. النقطة الأولى غنطلع بها بسنتيم ونص، والنقطة الثانية ما غنخليها كما هي، والنقطة الثالثة غنهبط بها بسنتيم وغنبدا نربط ما بين النقط بشكل مقوس باش نرسم التركيز ديال الأكمام.
هنا في الاسفل غنحط الوسع ديال نهايه الكم. انا هنا درت 16 سنتيم. الا بغيتوه صغير مخبوط اكثر كديروا 13 14. انا هنا شويه غيجي عريض، وكنبدا نصل ما بين النقطه ديال الاسفل والنقطه ديال الاعلى بخط. من بعد هنايا غنبدا ندخل غندير بحال واحد الايفازي تقريبا واحد سنتيم ولا واحد ونص سنتيم. كندير كندخل باش كنيفازي لكم. من بعد هنا غادي نقطع الثوب. هنا فصلت القطعة ديال الحزام. العرض ديالها 8 سنتيم والطول ديالها ما بين 1.80 حتى ل2 متر. هنا غنتنيها بهذا الشكل على نصف، وغادي نخيطها حتى الاخير، وغنخيطها من جنب واحد وجنب نخليه مفتوح. هنا من بعد ما خيطتها غادي ناخد فيليل وهي مقلوبة باش نحاول نقلبها. غادي نثبتو على الجهة اللي مخيطة، ونحاول ندخلو لداخل باش نقلب الثوب. هنا غادي نحاول ناخد الفيل ديال الحوايج، غادي نحلو بشكل عادي ونحاول نخرجو من القطعة ديال الحزام. من بعد غادي ناخد هاد الجهة غادي نكففها لداخل وغادي نخيطها. هنا غادي ناخد القطعتين اللي كنت فصلت ديال الاسفل. غناخد كل قطعه بوحدها وغادي نخيطها من جهه ديال الاعلى بخيط اللي يكون عريض، يعني حاولوا عرضوه باش من نديروا الكشكشه نجروا الخيط يتجر بسهوله. من بعد ما خيطها غادي ناخد القطعه ديال الاعلى باش ناخد عليها القياس. ناخد هنايا الخيط واحد من هادوك 2 خيوط، غادي نحاول نجرو ونعمل هادوك لي بلي. نبقى نجر حتى نحصل على نفس القياس ديال القطعه اللي في الاعلى. من بعد غادي نعقد الخيط باش ما يتسربش. هنا من بعد ما وزعت لي بلي بالتساوي غادي نخيط القطعتين مع بعض. نفس العملية غادي نديرها على الجهة ديال الخلف. هذا هو الشكل ديال لي بلي من بعد ما كيتخيطوا. من بعد هنا كنخيط الكتفين. هنا من بعد ما خيطتهم دونك دابا غادي نركب الاكمام. قبل ما نركبهم هنايا هذا الموديل غندير فيه لاستيك في الاكمام. دونك كناخد هنا العبارة على المعصم، كناخد القياس وكنديرو اون دوبل على 2 الخطرات. هنا ما نديروش انا لاستيك مباشرة في الاسفل، غنديرو طالع شويه تقريبا نطلع ب6 سنتيم. غنطراسي
خط باش نحط عليه العبار، باش نخيط عليه لاستيك فوق منه ويجيني مقاد. هذا هو الشكل ديالو من بعد ما تخيط اكمام بجوج. دونك دابا غادي نحاول نركبهم على الكسوه. من بعد ما ركبت الاكمام دابا غنخيط الجوانب. من بعد ما خيطتهم دابا غادي نكفف الاكمام سنتيم على جوج الخطرات، وكذلك الاسفل ديال القطعه سنتيم على جوج خطرات او اكثر اللي يعجبكم. وبالنسبه للكول حتى هويا سنتيم، كف سنتيم على جوج خطرات، او لا طريقه احسن كناخذ قطعه العرض ديالها 2.5 سنتيم والطول ديالها هو دوره العنق، طول ديال دورة العنق، وكنثبت القطعة كنخيطها على الكول مباشرة من الداخل. من بعد ما كنخيطها كنتني داك القطعة على جوج للداخل، وكيجي فريمون الكول نقي ومشطب مزيان. هنا كنكونوا كملنا لاغوب ديال لا فيديو. كما كتشوفوا الكميمات بهذا كلاسيك كيجيو غزالين، الكول كذلك كيجي مخدوم مزيان. كيخصها دابا غير المصلوح، فريمون المصلوح كيزيد يقاد اللبسه. كنتمنى يكون عجبكم لا فيديو، ما تنساوش تلايكيو، ديروا كومونتير زوين، اي ابوني لاشين اللي مازال ما تابونا. اي ميرسي بوكو.